ايوه للاسف انا سقطت في اختبار السواقه 10 مرات. تعالوا احكي لكم ازاي. ناس كتير بتسألني على القيادة في انجلترا، هل هي صعبة ولا سهلة؟ انت ازاي بتسوق في انجلترا والدريكسيون ناحية اليمين وانت متعود في الدول العربية ان الدريكسيون ناحية الشمال والكلام ده كله؟ في الحقيقه ان الموضوع في الاول كان بالنسبه لي صعب، لان انا كنت اوريدي متعلم السواقه في مصر وقعدت سوقت في مصر فتره. فلما جيت هنا قلت ده هيبقى سهل قوي ان انا اقعد اسوق الناحيه دي والشارع كله مختلف عن الشوارع اللي عندنا. انت محتاج تسوق عكس الاتجاه تماما. فالحته دي كانت واقفه قدامي شويه في الاول، وكانت بالنسبه لي عقبه، ويمكن هي عطلتني شويه ان انا كل شويه بقارن ما بين هنا وهناك. يمكن كان يبقى اسهل لو انا كنت جيت هنا اصلا وما كنتش متعلم اي حاجه في السواقه خالص، ودي حاجه اشرحها لكم كمان شويه. ليه ان انت يبقى بالنسبه لك اسهل لو انت جيت هنا مش متعلم سواقه، اسهل من ان انت تكون جاي اصلا متعلم سواقه في بلدك. اول جزء في امتحان السواقة هو الثيري تيست او الامتحان النظري. الامتحان النظري ده جزئين. اول جزء هو اسئله اختيارات، بيديك 50 سؤال اختياري عن الاشارات وعلامات المرور والحاجات اللي انت ممكن تشوفها في الشارع والكلام ده كله، وبيديك 57 دقيقه تحل فيهم ال 50 سؤال دول. درجه النجاح في ال 50 سؤال دول هي 43، يعني لو جبت 43 اجابه صح انت كده بتنجح. تاني جزء من الامتحان اسمه hazard perception، يعني بالعربي كده تصورات الاخطاء. بيفرجك على 14 كليب، وانت طول ما انت بتتفرج على الكليب معاك الماوس، اول ما بتشوف اخطاء في الكليب ده، يعني مثلا طفل بيعدي الشارع فانت محتاج توقف العربية، واحد بيطلع من ركنة فانت محتاج توقف العربية، كل حاجة من دول بتضغط على الماوس، وكل ضغطة صح انت بتضغطها بتاخد عليها نقطة. في الغالب انا كنت دايما بنجح في الجزء ده من الامتحان. الجزء اللي انا كنت دايما بسقط فيه هو الجزء الاولاني بتاع الاشارات والاسئله الاختياريه والكلام ده كله. للامانه هو في كتاب، انت لو اشتريت الكتاب ده وذاكرته من اوله لاخره وذاكرت الاشارات والاسئله والاجوبه، انت كده زي الفل، هتخش الامتحان تحل وتطلع زي الفل تمام 1110. لكن بقى لو عملت زيي وما ذاكرتش، قعدت ذاكرت نص الاسئله ورحت قلت طب ما نشوف هنعمل ايه، هتفضل كده. انا عملت الامتحان ده 3 مرات. اول مره جربت بالانجلش، بعد كده في اوبشن انت تختاره بالعربي، فتاني مره قلت اجرب بالعربي، جربت باللغه العربيه برضه فشلت. تالت مره جربت بالانجلش فشلت. رابع مره ذاكرت بقى ونزلت الاب على في اب كده انت ممكن تنزله على الموبايل بيوريك الاشارات والاسئله والاجوبه والكلام ده كله وتشتريه. نزلت الاب وقريت الكتاب وزي الفل ودخلت الامتحان حليت وتمام ونجحت. ده كده اول جزء من اختبار السواقه. بعد ما بتنجح في الثيري تيست وبتعدي وتاخد شهادتك، بيجي بقى المرحله الثانيه وهو البراكتيكال تيست، يعني انت تعمل درايفنج تيست على ارض الواقع. اولا طبعا بتحجز دروس سواقه عشان تتعلم لو انت ما اتعلمتش سواقه قبل كده. حتى لو اتعلمت سواقه قبل كده طبعا بنصحك ان انت تتعلم من اول وجديد، لان العادات والحاجات اللي انت اتعودت عليها قبل كده لازم تعرف القانون في انجلترا ماشي ازاي، وتعرف السواقه هنا مختلفه تماما عن اي سواقه انت سوقتها قبل كده. فالاحسن طبعا ان انت تخش مدرسه سواقه، سواء كنت بتعرف تسوق او ما بتعرفش لازم تتعلم من اول وجديد. بعد ما بتتعلم سواقه بتحجز درايفنج تيست في اي درايفنج سنتر قريب ليك. الدرايفنج تيست سنتر ده كان اول مكان عملت هنا فيه في ليدز اختبار سواقه. كان اسوأ مكان عملت فيه اختبار لانه كان صعب شويه. كل مكان هنا بيختلف عن التاني في معدل الباس ريت، يعني مثلا ممكن تعمل هنا امتحان تسقط فيه، تروح تعمل في مكان تاني تنجح فيه، لان احيانا المعايير بتختلف من مكان للتاني. يعني مثلا هنا ده موجود في منطقه اسمها هير هيلز، هي منطقه شعبيه شويه فالسواقه فيها رخمه، فهنا الباس ريت بتاعهم اقل من اماكن تانية هنا في ليدز. فانا مثلا سقطت لي هنا مثلا 3 مرات ولا حاجه. بعد ما سقطت 3 مرات في السنتر ده قررت ان انا اشوف سنتر تاني اسهل شويه او الباس ريت بتاعه احسن، بحيث ان انا قلت يمكن العيب فيهم مش فيا. رحت اجرب سنتر تاني وبرضه سقطت. فهنا بقى اكتشفت ان العيب مش فيهم، العيب فيا انا. اغلبيه اخطائي في السواقه كانت بتبقى اخطار ميجر، يعني خطا كبير.
هم هنا عندهم خطأ كبير واحد وليك 15 خطأ صغيرين. الخطأ الكبير اللي انا كنت دايما بسقط فيه هو ان انا بمشي بسرعة اسرع من السرعة المحددة في المكان اللي انا ماشي فيه. يعني مثلا لو الشارع ده السرعة المحددة فيه 30 انا كنت بمشي فيه 40. ما كانش عندي حتة الالتزام بالسرعة دي، كانت بالنسبة لي يعني في مصر بقى كنت بسوق عادي يعني، العادات اللي انا كنت متعود عليها كانت مؤثره عليا جامد لدرجه ان انا ما قدرتش اتخلص منها بسهوله. وده اللي بتكلم فيه، ان انت لو انت اصلا جاي هنا وما اتعلمتش السواقه قبل كده فبتتعلم من اول وجديد على القوانين اللي هنا، فالموضوع بالنسبه لك بيبقى سهل. لكن لو انت جاي ومتعود اصلا السواقه في مكان تاني فالموضوع بيبقى صعب ان انت تتعود على السواقه هنا. اللي معلق بي ده معناه ان هو باست، يعني خلاص عدى الامتحان، فبيعلق حرف البي بحيث ان الناس تعرف ان ده لسه معدي الامتحان. اللي معلق حرف ال بالاحمر ده معناه ان هو لسه ليرنر بيتعلم، ما ينفعش يسوق العربيه لوحده، لازم يكون حد معاه فوق ال 21 سنه ويكون معاه رخصه بقاله 3 سنين. قانونا مستحيل ان هو يسوق لوحده العربيه، لازم يكون حد معاه. دي بقى عربيات تعليم القياده، واحد اهو بيتعلم، لازم طبعا يكون حاطط حرف ال عشان الناس تعرف ان ده لسه بيتدرب. هو جايبه هنا في كار بارك بحيث ان هو شكله لسه جديد، فبيتعلم بقى على الاشارات والوقفات والكلام ده كله. اختبار السواقه العملي 5 خطوات. اول خطوه ان هو بيوقفك في مكان زي هنا كده ويختبر نظرك، فيقول لك اقرا لي نمره العربيه اللي هناك دي. طبعا انت لو قريتها تمام 100 لو ما قريتش يبقى انت كده عندك مشكله في نظرك. تاني اختبار هو بيقيس بيه مدى معرفتك بالعربيه، يعني ايه اللي جوه الكبوت، بتعرف تفتح الكبوت ولا لا. فبيقول لك اول حاجه افتح الكبوت. نفتح الكبوت. اتفضل يا باشا. ايوه تمام. تاني حاجه بيقول لك مثلا ازاي بتزود ميه للمساحات، ازاي بتزود ميه مش عارف ايه، ازاي بتقيس الزيت، بتقيس الزيت وتعرف ان الزيت خلص او ما خلصش. كل الحاجات البسيطه دي بيسالك عليها عشان يعرف يتاكد ان انت عندك علم بالعربيه بتاعتك. تالت خطوه بتركب العربيه والاكزامينر بيقعد جنبك، الراجل اللي بيمتحنك، وممكن المدرس بتاعك يقعد ورا الراجل اللي بيعلمك، او لو مثلا معاك شخص واحد ممكن تقعد ورا. بيقول لك اقعد ارتاح وظبط امورك واطلع لما تبقى جاهز. فانت بتربط حزامك وتظبط مراياتك وتشوف الدنيا كله تمام والحياه حلوه، اول ما تلاقي الطريق فاضي فبتروح طالع. الفتره اللي انت بتسوقها كلها 40 دقيقه. في الاول بيقول لك اطلع، امشي يمين، خش شمال، خش الشارع ده، امشي في الشارع ده، سواقه عاديه كده، ايه بيسخنك في الاول. بعد ما بتسوق شويه حلوين وتفك والدنيا تظبط يقول لك بقى اقف، عايزك تعمل لي حاجه من الاثنين. اول حاجه عايزك تركن لي ركن بالتوازي، يعني تيجي بين عربيتين زي دول كده وتركن عربيتك وترجع بظهرك. تاني حاجه ممكن يطلبها منك ان انت تركن عربيتك في مكان مخصص للركن، سواء بوشك او بظهرك، مكان زي ده كده. بعد كده ممكن يطلب منك حاجه اسمها emergency stop، دي احيانا بتطلب واحيانا ما بتطلبش. ايه هو بقى الامرجنسي ستوب او الوقوف الاضطراري؟ هو ان هو بيدور على شارع فاضي وبيتاكد ان الشارع تمام ما فيهوش اي مشاكل، وبعد كده بيقول لك امشي بسرعه، واول ما اقول لك اقف تقف في ساعتها. دي بقى عن طريقها بيقرر اذا كان رد فعلك تمام ولا هتقف مثلا بعد 100 سنه. نيجي بقى لاخر خطوه، ودي انا يمكن بقول عليها مرحله الوحش.
اللي هو بقى ايه اصعب حاجه في الامتحان. الاكزامينر اللي معاك بيطلب منك حاجه من الاثنين تعملهم لوحدك. اول حاجه هيحط لك سات ناف يعني GPS، يكتب لك العنوان اللي هو عايز يروحه وانت تمشي ورا الGPS، او يوريك خريطه يقول لك انا عايز اروح المكان الفلاني، انت محتاج تروح اول يمين في تاني شمال فمش عارف ايه، وتمشي ورا اليافطات اللي في الطريق وتوصلني للمكان الفلاني. ليه الجزء ده اصعب جزء في الامتحان؟ لان الجزء ده الوحيد اللي انت بتعتمد فيه كليا على نفسك، ما بتسمعش للراجل خالص، انت لوحدك، صح غلط انت ماشي، هو ما بيقولكش اي حاجه لحد ما بتوصل للمكان اللي هو عايزه. طبعا انت ليك 20 دقيقه توصله للمكان اللي هو عايزه، سواء وصلته بقى او ما وصلتوش. بعد ما بتخلص بياخدك على الدرايفنج سنتر تاني ويقولك بقى النتيجه، سواء انت نجحت وبتاخد الشهاده بتاعتك، وبعد كده بيجيلك الرخصه بعدها بحوالي اسبوعين او 3، او سقطت ويقولك ايه الاخطاء بتاعتك وتحجز بقى امتحان بعدها مثلا باسبوعين 3 شهر، او تروح بقى تشتغل على المشاكل اللي عندك وترجع تاني تمتحن. الاخطاء اللي انا دايما كنت بقع فيها ودايما بتسقطني كانت اخطاء ليها علاقه بالسواقه قبل كده، عشان انا كنت متعلم السواقه في مصر، فكان عندي عادات سيئه في السواقه ما كنتش قادر اتخلص منها خالص، ويمكن ما تخلصش منها لحد دلوقتي، بس عديت الامتحان الحمد لله. غير العادات السيئه في السواقه، هنا في حاجات مختلفه تماما عن الامتحان اللي احنا امتحناه في بلادنا. يعني مثلا وانت في الامتحان بيسالك على البلايند سبوت. البلايند سبوت او النقطه العاميه في السواقه هي ورا كتفك الشمال الناحيه دي، وورا كتفك اليمين الناحيه دي. فوانت في الامتحان لما هو يطلب منك ان انت ترجع ورا، هو بيبص ويتاكد ان انت عملت تشيك على البلايند سبوت بتاعتك، رجعت دماغك كده وبصيت ان الدنيا تمام، مفيش حد معدي، مفيش عربيه جايه، مفيش اي حاجه، لان البلايند سبوت دي الاماكن اللي انت ما بتقدرش تشوفها في المرايات بتاعتك، ما تقدرش تشوفها غير بدماغك كده. بس ده كده ملخص سريع للسواقه في انجلترا. كان كذا حد طلب مني الفلوج ده، وكذا حد كان حابب يعرف السواقه هنا بتمشي ازاي، وهل هي صعبه هل هي سهله. ممكن نقول ان هي يعني سهله، بس محتاج ان انت تركز في الدروس وفعلا انت تذاكر، ولو في مدرسه تعليم سواقه خش وخد حصص حتى لو انت بتعرف تسوق، لان في الاول والاخر السواقه هنا مختلفه تماما عن اي سواقه سوقتها انت في حياتك قبل كده. فاعتبر نفسك ان انت جاي هنا وما بتعرفش تسوق. يا رب يكون الفلوج ده عجبكم، وان شاء الله في غالبا فيديو هينزل في وسط الاسبوع للناس اللي عايز تتعلم انجليش، والريفيو بتاعه المكنسه ان شاء الله غالبا الجمعه اللي جايه. وبس كده، اشوفكم ان شاء الله في وسط الاسبوع اللي جاي. السلام عليكم.